انا مش هسيبه، مش هرتاح يا يارا غير لما انتقم منه. هو انت بتعملي كده ليه؟ عشان هو يستاهل كده. هو انت حبيتيه قوي كده؟ انت كل حاجه مشيت معاكي صح يا عايده، وانت اللي اتصرفتي غلط. انت رايحه تحملي منه، وحتى بعد ما حملتي تروحي تقولي له؟ انت جاتلك الفلوس لحد عندك وعارفه انه انسان مش كويس، وتاني دلوقتي مصممه انك تعكي الدنيا وجايه بتقولي عايزه انتقم. كل ده عشان ايه؟ عشان ابني. هو من امتى وانت عايزه تخلفي يا عايده؟ من ساعه ما بقيت حامل. انا مش هسيبه، انتوا مالكوا؟ انت بتحبيه والطلاق ضايقك يا عايده. وادي الدكتور النفساني اللي معانا، سياده المحلل، وايه كمان بقى؟ هو انت بتكلميه كده ليه يا عايده؟ عشان انت بتكلمني من طرف مناخيرك وانت مش حاسس باي حاجه. لا مناخيري ولا عينيا. حبيبتي دي حياتك، واعملي اللي انت عايزاه، وانت اللي هتشيلي التين لوحدك. انا ماشي. ما تقعد بقى، بطل هبل انت كمان. اقعد يا بلبل. عايده، احنا مقدرين انك متضايقه، بس انت لازم تفهمي حاجه، انك مش محتاجه لكل ده دلوقتي. انسيه بقى، انت طالعه كسبانه وكسبانه قوي كمان. انا عارفه كويس انا هعمل ايه.